أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأعطينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي البأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوء وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حسيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا عليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان نزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسوقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهم قولا كريما.
واخفض لهما جناح الذل من رحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القرب حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم من قتل إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والأبصار والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمشي في الأرض محرا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة يفقهوا في آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولو على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إن يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديد أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى هو قل عسى أن يكون قريبا
यौम यदऊकुम फस्ततजीबून बिहम्दिही वतज़ुन्नूना इल्ला लबिस्तुम इल्ला क़लीला वक़ुल लिइबादी यक़ूलुल्लती हिया अहसनु इन्नश्शैतान यंज़गु बैनहुम इन्नश्शैतान कान लिल्इंसानि अदुव्वन मुबीना रब्बुकुम आलमु बिकुम इन यशा यरहमकुम व इन यशा युअज़्ज़िबकुम वमा अर्सलनाका अलैहिम वकीला वरब्बुका आलमु बिमन फिस्समावाति वल्अर्दि वलक़द फ़द्दलना बअदन-नबिय्यीना अला बअद वआतैना दावूद ज़बूरा कुल उद्उल्लज़ीना ज़अमतुम मिन दूनिही फला यमलिकूना कशफ़द-दुर्रि अन्कुम वला तहवीला उलाइकल्लज़ीना यदऊना यब्तगूना इला रब्बिहिमुल वसीलता अय्युहुम अक़रबु व यरजूना रहमतहु व यख़ाफ़ूना अज़ाबहु इन्न अज़ाब रब्बिका काना महज़ूरा व इन मिन क़रियतिन इल्ला नहनु मुहलिकुहा क़ब्ल यौमिल क़ियामति औ मुअज़्ज़िबुहा अज़ाबन शदीदन कान ज़ालिका फ़िल किताबि मस्तूरा वमा मनअना अन नुरसिला बिआयाति इल्ला अन कज़्ज़ब बिहल अव्वलून वआतैना समूदन नाक़तन मुबसिरतन फ़ज़लमू बिहा मा नुरसिलु बिआयाति इल्ला तख़वीफ़ा व इज़ क़ुलना लक इन्न रब्बका अहात बिन्नासि वमा जअलना रुय्या अल्लती अरैनाका इल्ला फ़ितनतल लिन्नासि व शजरतल मलऊनता फ़िल क़ुरआनि व नुख़व्विफ़ुहुम फ़मा यज़ीदुहुम इल्ला तुग़यानन कबीरा व इज़ क़ुलना लिल मलाइकति इसजुदू लिआदम फ़सजदू इल्ला इब्लीस क़ाल असजुदू लिमन ख़लक़त तीना क़ाल अरअयतक हाज़ल्लज़ी करमत अलय्या लइन अख़रतनी इला यौमिल क़ियामति लअहतनिकन्ना ज़ुर्रियतहु इल्ला क़लीला क़ाल इज़हब फ़मन तबिअक मिनहुम फ़इन्न जहन्नम जज़ाउकुम जज़ाअम मग़फ़ूरा वस्तफ़ज़िज़ मन इस्तताअत मिनहुम बिसौतिका वजलिब अलैहिम बिख़ीलिका वरिजलिका वशारिकहुम फ़िल अम्वालि वल औलादि वअइदहुम मा यअइदुहुमुश्शैतानु इल्ला गुरूरा इन्ना इबादी लैसा लक अलैहिम सुल्तानुन वकफ़ा बिरब्बिका वकीला रब्बुकुमुल्लज़ी युज़्जिलु लकुमुल फ़ुल्का फ़िल बहरि लितब्तगू मिन फ़ज़लिही इन्नहु काना बिकुम रहीमा व इज़ा मस्सकुम उद्दुर्रु फ़िल बहरि दल्ला मन तदऊना इल्ला इय्याहु फलम्मा नज्जाकुम फ़िल बर्रि अरदतुम व कानल इंसानु कफ़ूरा अफ़अमिनतुम अन यख़सिफ़ बिकुम जानिबिल बर्रि औ युरसिला अलैकुम हासिबा सुम्मा ला तजिदू लकुम वकीला अम अमिनतुम अन युईदकुम फ़ीहि तारतन उख़रा फ़युरसिला अलैकुम कासिफ़ा मिनर रिही फ़युग़रिक़कुम बिमा कफ़रतुम सुम्मा ला तजिदू लकुम अलैना बिही तबिय्या वलक़द करमना बनी आदम व हम्मलनाहुम फ़िल बर्रि वल बहरि व रज़क़नाहुम मिनत तय्यिबाति व फ़द्दलनाहुम अला कसीरिम मिम्मन ख़लक़ना तफ़दीला यौमा नदअू कुल्ला उनासिम बिइमामिहिम फ़मन ऊतिया किताबहु बियमीनिही फ़उलाइका यक़रऊना किताबहुम वला युज़लमूना फ़तीला वमन कान फ़ी हाज़िही अमा फ़हुव फ़िल आख़िरति अमा व अदल्लु सबीला व इन कादू लयफ़्तिनूनका अनिल्लज़ी औहैना इलैका लितफ़्तरी अलैना ग़ैरहु व इज़ा लत्तख़ज़ुका ख़लीला वलौला अन सबतनाका लक़द किदत तरकुन इलैहिम शयअन क़लीला व इज़ा लअज़क़ना ज़िफ़ल हयाति व ज़िफ़ल ममाति सुम्मा ला तजिदू लक अलैना नसीरा व इन कादू लियस्तफ़्ज़िनूका मिनल अर्दि लियुख़रिजूका मिन्हा व इज़ा ला यल्बसूना ख़िलाफ़क इल्ला क़लीला सुन्नत मन क़द अरसलना क़ब्लका मिर रुसुलिना वला तजिदू लिसुन्नतिना तहवीला
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى السبيل ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبعوها أو تكون لك جنات من نخيل وعناب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسكت السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من الزخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابه نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا عبث الله بشرا رسولا قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ومن يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما ومأواهم جهنم كلما كبدت زدناهم سعيرا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا مسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا فراد أن يفتزاهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به
अवला तुमिनु इन्नल्लज़ीना ऊतुल इल्म मिन क़ब्लिही इज़ा युतला अलैहिम यख़िरूनल अज़कानि सुज्जदा व यक़ूलूना सुब्हान रब्बिना इन काना वअदु रब्बिना लमफ़ऊला व यख़िरूनल अज़कानि यबकूना व यज़ीदुहुम खुशूआ क़ुल इदुल्लाहि अव इदुर्रहमानि अय्यामन तदउ फलहुल अस्माउल हुस्ना वला तजहर बिसलातिका वला तुख़ाफ़ित बिहा वब्तग़ी बैन ज़ालिका सबीला वक़ुलिल हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तख़िज़ वलदन वलम यकुल लहु शरीकुन फ़िल मुल्कि वलम यकुल लहु वलिय्युम मिन ज़ुल्लि वकब्बिरहु तकबीरा।